السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال دايما يا رب. النهاردة هعمل معاكم الحمام الكذاب. وقبل ما نشوف هنعمل الحمام الكذاب ازاي، اهم حاجة يا بنات اللايك والشير للفيديو عشان الفيديو يترفع ويوصل لعدد كبير من الناس، وتشتركوا معايا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. تعالوا نشوف بقى احنا هنعمل الحمام الكذاب دي مقاديره ايه. اول معانا هنا وراك فراخ، انا منضفاها وغسلها اهي وخليها، وانا اللي عاملاها يعني خليها بايدي. فايه يعني إيه، وغسلها حلو نقعها في الليمون والملح اهي، وغسلها زي الفل. هنتبلها بملح وفلفل وليمونه ومعلقتين صلصه. دي تتبيله الوراك. هنعمل الحشوه معانا كبد وقوانص. انا سلقتها شويه صغيرين كده وقطعتها قطع صغيره، ومعانا بصله مبشوره وكوبايه رز وملح، ربع معلقه فلفل ونص معلقه كمون ونص معلقه ملح، ومعانا زيت. البهارات الحاجات دي هنحطها في الشوربه بقى، طماطميه صغيره وبصله صغيره وربع معلقه فلفل اسود ونص معلقه ملح وورق لورا وفص مستكه. تعالوا هنتبل الاول الوراك على بال ما نعمل الخلطه، يكون ايه الوراك ايه اتبلت معانا كده وبقت حلوه. هنحط معلقتين صلصه او معلقه كبيره عشان المعلقه بتاعته دي صغيره، هنحط معلقتين. وهنعصر الليمونه اللي هي نص ليمونه مش ليمونه كامله. هنشيل البذرتين دول. هنتبلها بس بالملح والفلفل والصلصه كده تدي لها طعم حلو، على بال ما نعمل بتاع تلاقيها ايه اتبلت معانا. هنتبلها كده كلها ونسيبها ايه التتبيله شويه. تبلتها اهي بالتتبيله كلهم اتبلوا، واعملي الكميه اللي انت عايزاها. هعمل الخلطه على بال ما يتبل شويه وايه واسيبها وارجع لكم تاني. دلوقتي حطيت الطاسه على النار، ولعت عليها وسخنت عيا. هحط شويه زيت مش كتير، ودي البصله بتاعتنا اللي انا بشرها. استنى بس ما الزيت يسخن شويه. دلوقتي الزيت سخن معانا اهو، هنحط البصله هنقلبها بس تقليبه كده شويه صغيرين، وبعدين حطينا البهارات بتاعتنا الكبد والقوانص. البهارات اهي نص معلقه ملح ونص معلقه كمون وربع معلقه فلفل. هنقلبها بس تقليبه كده. الكبد والقوانص انا سويتها الاول عشان ما تنزلش الميه اللي هي اللي دمها ده ما بينزل على البصله بيدي طعم مش حلو في الرز. انا جربتها قبل كده لقيتها ايه، اجي اكل الرز الاقي طعمه ايه في زفره شويه. انما ما تسلقيها اول مره بليمونه وتحطي فلقه قشريه الليمونه مع الميه وشويه فلفل، ما تلاقيش فيها زفره ابدا، تلاقي طعمها حلو. جربي الطريقه دي هتعجبك قوي، هتلاقي احلى من ما تحطها نيه على البصل. هحط بقى الرز.
انا عامله كوبايه رز واحده بس عشان هو الحمام مش بياخد رز كتير. وكمان هعمل رز بشعريه، مش هعمل رز بالخلطه جنبها عشان ما يبقاش بس الاكل حامي شويه، لان لما تبقى محشيه بالبصل ونحط رز بالبصل يبقى حامل اتنين ورا بعض، فاعمله كده خفيف شويه. دلوقتي هنحط عليها ايه؟ كوبايه ميه، على كوبايه رز كوبايه ميه، هنسويها 3/4 سوا اهي. هنسيبها كده دلوقتي تنشف ميتها، وبعدين ايه نسيبها تبرد. بعد ما تنشف ميتها كده وتستوي كده 3/4 سوا نحطها بقى تبرد. ما ينفعش نحطها وهي سخنه، لازم تبرد خالص الخلطه دي قبل ما نحطها في الوراك. دلوقتي يا حبايبي هعمل الخلطه بردت معايا اهي، وهعمل معاكم ازاي هنشوف مع بعض ازاي احنا هنحشيها. اول حاجه هنجيب الرز بتاعنا كده نسويه كده، ونقوم حاطين لفينها كده مع بعض كده، وهنجيب الخيط بتاعنا ونقوم ايه نجيبها من تحت كده، ونقوم ايه عقدينها اول عقده. معلش بقى، انا كان المفروض تتعمل بخيط تخين شويه عن كده، بس هو ده اللي ايه متاح عندي دلوقتي. الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. هنلفها كده كده اهو، نقفلها كويس عشان ايه لازم نلفها كويس بالخيط كده عشان ما تخرجش معانا. نقفل على الجلد بتاعها كده اهو كده اهو. نلف كده مع بعضنا كده، ونرجع نلفها تاني كده برضو عشان ايه الرز نتأكد انه مقفول على الرز كويس، علشان ايه ما يخرجش مننا. خلاص كده خلصت، هقفلها كده. هعمل كمان واحدة معاكم واوريكم ازاي انا بعملها كمان مرة اهي، مقفولة حلوة معانا. ده شكل الحمام الكداب بتاعنا. عملت واحدة اهي، هعمل التانية واحدة كمان وياكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط كده الرز، ما نحطش كتير عشان ايه نعرف نلفها وما يخرجش معانا من الجناب. هجيب حتة خيط بس وهرجع لكم بقى تاني. كده بنلفها كده على طول، هندخلها من تحت دي كده ونلف على طول كده، ونشدها قوي عشان ايه تبقى مقفولة كويس معانا. نلف كده على طول. الاسهل ان انا امسكها في ايدي بدل ما احطها اهي. كده هكمل الكمية بقى كلها وارجع لكم بقى تاني. دلوقتي هنحط معاكم، خلصت الحمام اهو كله، الوراك خلصتها كلها. حطيت حبة زيت ذرة هنا عشان ايه احط فيهم المستكة. حطيت ادي فص مستكة او فصين،
دلوقتي هحطها معاكم كده على المستكه تاخد طعم، وريحه المستكه بتديها طعم حلو للمستكه وللشوربه وهي بتستوي فيها. انا غاليه هنا ميه هحطها عليها. هحط البهارات دي والحاجات دي، البصله والورق اللورا والملح والفلفل، واسيبها تستوي بقى مع بعض. مش هحط الطماطم، مفيش مشكله. دلوقتي يا حبايبي انا استوت معانا هي الوراك. هطلعها تبرد وبعد كده افك منها الخيط. هي استوت اهي، بصوا انا بس يعني حاجه بسيطه كده عشان ايه، هي استوت معايا خالص اهي. هطلعها تبرد واجي افك الخيط. لما اجي افك الخيط هرجع لكم تاني. دلوقتي دلوقتي يا حبايبي هعمل معاكم الخيط. هقطع معاكم الخيط واحده واحده كده عشان ما تترتش مننا، واحده واحده بالمقص كده، ما تقطعيش بالسكينه، تقطعي بالمقص. هقطعهم بقى كلهم الخيط كده وايه، وهوريها لكم في الاخر بعد ما اقطع الخيط. لازم نشيل الخيط الاول كده. هكملهم كلهم وارجع لكم تاني. دلوقتي يا حبايبي انا حطيت الطاسه على النار وحطيت فيها شويه زيت وسخنوا معايا اهو. هبتدي احط واحده واحده بايدي، ما رضيتش احط بالمسافه عشان ايه ما تنزلهمش. حمروا معايا في الطاسه. لو انت حابه تحمريه في الفرن ممكن تديليه زيت او سمنه وتقومي مدخلاه في الفرن، وتقومي ايه حاطاه في صينيه ومدخلاه الفرن. الاكله النهارده بتاعتنا ريحتها جميله جدا، وجربوا الطريقه دي هتعجبكم قوي. دلوقتي يا حبايبي ده شكل الطبق بتاعنا النهارده، الحمام الكداب. ده الشكل بتاعه بعد ما حمرت في الطاسه. وده الرز اللي تحت منه، ده الرز بتاعه. الرز ده انا عملته، ما عملتلوش بصله تانية. انا كان عندي شويه رز خلطه من هي بتاع جوه الوراك فايدين، رحت عامله رز عادي بشعريه وحطيته عليهم وقلبته بعد ما الاولاني غلى غلوه. يعني الرز اللي بشعريه غلى غلوه، رحت حاطه عليه الرز اللي هو الخلطه اللي بالكبد والقوانص. دلوقتي اللي عجبه الفيديو يدوس لايك ويشير الفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ناس تستفيد منه، ويشترك معانا في القناة ويفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.